عليكم ورحمة الله الاخوان والاخوات، مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم ان شاء الله عندنا لكم واحد الفيديو غندير لكم فرق ما بين الطحانه العادية والطحانه الوحش، وشنو اللي هي الانسب لكم وشنو اللي تشريو وشكون اللي مزيانه بالنسبة لكل وحده والخصائص ديالها. اول حاجة غنبداو بها وهي هاد الطحانه اللي عادية، كيجي معاها الكاس ديال العطريه ديالها، فيها 5 ديال السرعات، كاينه ice crush ديالها اللي كطحن الثلج، كيجي هذا الزاج الاخر الزاج، يعني موتور تبارك الله صحيح. هادي زوينة، هادي بالنسبة للناس، المهم هادي اللي كتكون في الدار، وهادي بالنسبة للناس اللي غيشريو باش شكون هما الناس اللي كيبغيو يطحنوا غير العصير، الناس اللي كيبغيو يطحنوا بحال دابا غير الصوبه، شي حاجة اللي ساهله، الناس اللي كيبغيو يطحن هذه راه كطحن لك العطريه، حتى هي راه كطحن لك كلشي، هذه زاج، يعني هادو هما الخصائص ديالها، يعني ديال الدار. هذه زعما هذه كتكون فيها واخا كيكون فيها les watts قل من هذه، ولكن هذه ديال الدار، يعني هذه كتقضي لك غرض. غير هي اهم حاجة هو تاكد من la marque تكون مزيانه، ولا تاكد غير من ال matière ديالو، والموتور يكون نحاس. يعني هنا فين كتعرف الحاجة. وكما شرحت لكم راه الاكثرية، ما نكذبش عليكم، الاكثرية في السوق غير سليكه بنت عليك، يعني الانسان راه كيخربق وكيلوح، فهمتيني؟ donc كما شرحت لكم غير تاكد من la marque تكون مزيانه وتكون ثقيلة، وتكون يعني حتى من الدورة ديالها كتسمع كيف دايرة. في الدورة كتسمع بحال نحله، ما كتسمعش فيها التزنزين بزاف، هي راه كتسمع ولكن الصوت ديالك كيريحك، ما كتسمعش فيه الصداع بزاف. donc كما قلت لكم الا لقيتو شي ماركة مزيانه، والمشكل هو انه هاد les marques لي زوينين غاليين بزاف، يعني بحال براون ولا بوش ولا هادوك كيكونوا غاليين بزاف، يعني مقارنة بالطحانه بحال هكا غتاخذها ب 700 درهم ولا 800 درهم، غالية غالية. انا بالنسبة لي غالية على طحانه، واخا تكون qualité زوينة، يعني اللي ميسرا ليه الله يسر ليه، اللي عنده فلوس يشريها ماشي مشكل، ولكن كنهضر لك على الفئة العامة ديال الناس هذه غالية عليهم، ما يمكنش تشري طحانه بهذاك الثمن. ولكن كما قلت لكم راه عندهم موتور صحيح تبارك الله هذوك، و qualité اخرى. وكاينين شي ماركات اللي كيكونوا في السوق وما معروفينش، وكيكونوا تبارك الله واعرين واعرين واعرين، يعني شي حاجة اللي ناضيين. donc قلب قبل ما تشري، وكما قلت لكم ما تبازاوش على les watts، يعني تبازا على الشركة، وتبازا على وسول على وشركه الماركة معروفة، واش déjà عندك شي حاجة شاريها انت في الدار وبديك الماركة، ولا سول، يعني دخل قلب على ديك الماركة وشوف الاراء ديال الناس، فهمتوني؟ donc هادشي هو باش تقدر تشري شي حاجة. و les watts كما شرحت لكم فيما تلقى، الا لقيتها مكتوبة 2000 واط ولا 1500 واط، عرف داكشي غير كذوب، راه ما كيديباسيوش واحد العدد محدد ديال les watts. اما l'emballage غير اجي وكتب اللي بغيتي تكتبو، اما ما كيهضروش على هادشي. donc كما شرحت لكم غير هادوك كاينين شي شركات عندهم les watts exacts، يعني كيقول لك عندي فيها 800 واط 800 واط، 600 واط 600 واط، 150 واط 150 واط. راه بعض الخطرات راه كيكون الموتور ديال هادي راه خدام ناضي وكتسمعو مزنزن واعر مجد، وراه كتلقى يلاه فيه كتلقى فيه واحد 200 واط 300 واط، ما حيلتك 1200 واط ولا 3000 واط ولا 6500 واط. 6500 واط غادي طير، غادي تخدم غادي طير، يعني شنو غتخدمها هذاك غتهز راسو وغتمشي تعلق غتمشي شي بلاد اخرى ولا. donc كما قلت لكم ما تبازاوش على l'emballage، تبازاو على ال qualité، تبازاو على الثقوليه، تبازاو على الصوت كيفاش كيكون، تبازاو على شي حاجة اللي déjà الناس خدموها وراكم ودوزات عندهم مده، هذا الشيء باش تبازاو عليه. غندوزو دابا الوحش، هذا راه دار بوم، الله اكبر. غنوقفوا بمثال الاذان. وكما قلت لكم بالنسبة للطحانه ديال الوحش هي هذه اللي دايرة بوم وكتباع بزاف في المواقع. donc ما نكذبش عليكم، راه الفرق ما بين هذه وهذه راه والو تقريبا، راه والو. هذه غير كتكون زايدة في les watts شي شوية، يعني كتكون زايدة في الجد، غير هو هادو الاغلبية ديالهم كيكونوا بلاستيك، هادو اغلبية ديالهم كما قلت لكم كيكونوا غير بلاستيك، ما كيكونوش زجاج. يعني ملي غتبغي دير فيهم شي حاجة سخونة donc راه شوية قاصحة، حيت كما عارفين نتوما البلاستيك مع السخون راه ما كيتلاقاوش. وشنو الفرق عاوتاني اللي كيكون، هو انه في هاد علاش هادي حيت ملي كتكون قوية كيكون واحد عندها هاد البياسه ديال هنا كتكون هادي حديد، كتكون métal، شو العكس ديال هادي كتكون بلاستيك، شتيها كتكون بلاستيك. السبب هو انه هذه كيكون عنده واحد الجهد اكثر من هاد العاديه ب les watts اللي فيها. يعني هذه كما شرحت لكم شي حاجة ديال ال glaçons، شي حاجة اللي قاصحه، كتبغي طحن شي عطريه قاصحه، كتبغي المهم هذا بحال اللي قلتي هذا مجهد بزاف. ولكن كما قلت لكم راه بالنسبة للدار او بالنسبة لواحد غير ياخذها غير باش ياخذ طحانه للدار، راه انا بالنسبة ليا ننصحو ياخذ هادي وما ياخذش هادي. ولكن الا بغى شي واحد ياخذ شي حاجه، بغاها شي حاجة اللي تكون يعني هو عارف راسو كيكون عنده شي بحال دابا كاين شي واحد اللي كيبغي يطحن العشوب ولا كيبغي يطحن شي حاجة اللي قاصحة مع العصير، ولا كيبغي هو عارف راسو باللي راه كيبغي يطحن الثلج، كيبغي يطحن شي حاجة اللي كتكون مجهده، ياخذ هادي. غير وانما هادي ممنوع تستعمل فيها السخون حيتاش بلاستيك، يعني ممنوع نهائيا دير فيها شي حاجة سخونة وطحنه. يعني الا بغيتي دير صوبه ولا بغيتي دير شي حاجة سخونة ولا بغيتي دير la sauce ديال المطيشه طحنها، لا، ممنوع نهائيا منعا كليا. ندوزو لدابا كيفاش نقدروا نحافظوا على هاد الالات اللي عندنا وكيفاش يدوزوا عندنا مده طويله. هادو بجوجهم ملي كتكون عارف راسك شاري واحد الماكينة واحد 240 درهم ولا واحد 180 درهم ولا 300 درهم، عول باللي راك شاري شي حاجة اللي على قد الحال، يعني بلا ما تعيق عليها. راك ماشي شاري شي حاجة كما قلت لكم في الاول ديال 800 درهم ولا ديال 600 درهم ولا شي حاجة اللي عندها ال moteur قاصح وصحيح. راك شاري حاجة chinois ولكن قريبه على الغرض وتعرف كيفاش تهلا فيها. ونزيدكم واحد الحاجه، ما كاينش اللي يكذب عليكم يقول لكم الماني ولا خلاط الماني وخلاط كادي خلاط كادي خلاط، كلشي chinois، كلشي chinois، يعني بدا من الطرف حتى للطرف chinois، من غير les marques الاخرين راه كل واحد والبلاد ديالو. ولكن هادو كما قلت لكم راه اثمنه فلكيه. اهم حاجة كما قلت لكم هادو كلهم chinois، واللي سولك ولا اللي مشيتي عنده ولا اللي بالك par internet ولا مشيتي عنده المحل وبدا يقول لك لا المانيا ولا اسبانيا ولا برتقيز، ما كاينش، كلشي chinois. وباش تتاكد غتلقى في التحت، تلقى في l'étiquette made in China ولا made in Bercy، هادشي اللي غتلقى فيها. دابا بالنسبة للمحافظة ديالها هو انك الا استعملتيهم ما تبقاش مخدمو بزاف، او انك كطحن وتبقى مخلي 3 دقائق ولا 4 دقائق وانت كطحن به، هو خدام والموتور كيسخن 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 كيسخن. هادشي نهائيا هذه هي اللي كتخرج على الحاجه. اللي كيخرج على الحاجة هو هذاك الموتور كتبقى مخليه خدام واحد المدة طويله. هذا كون مأكد وكون شوف كون مأكد 100% ما يدوش عندك شهر وغادي تقول باللي راه باعوا ليا خاسر. لا، راه انت اللي خسرتيه، حيت هادو داروا باش تطحن بهم شي حاجة اللي قليله وطحن واحد المدة اللي قصيره، يعني ماشي تشعلو وتخليه هادي نهائيا، وماشي تبقى تخدم به النهار كامل. نتفاهموا على هادي. بالنسبة للناس حريفيه ولا بغى المحلابه بلا ما يتسقرم، يعني اللي عنده محلاب ولا اللي عنده resto ولا اللي عنده شي قهوة ولا اللي عنده، بلا ما يتسقرم على هادشي، هادشي ما يتسقرمش عليه نهائيا. يمشي ياخذ واحد براون ولا يمشي ياخذ واحد البوش اللي تكون صحيحه وتبقى عنده ديما. بالنسبة للناس ديال الدار ماشي مشكل، لا حرج، الا خدا هادي ولا خدا هادي راه مزيانين ليه وراه ناضيين. وكاينين الناس اللي عندهم 10 سنين، 12 عام. انا راه عندي واحد ال marque غير chinois واحد الان باقا كضرب عندي. علاش؟ حيتاش المحافظه، اهم شيء هو المحافظه، هو المحافظه. الموتور ما تخليش ياكل العصا، خدم به وطفي، خدم به وطفي. كانت شي حاجة بانت لك خاصها الطحين بزاف، يعني الا كانت شي حاجة قاصحة وبانت لك بلا غتعطل في الطحين، طحن بها وقفها، عاود خدمها مرة اخرى وقفها، خلي ديما الموطور مرتاح. وكاين واحد النوع اخر شنو كيجي ياخذ هادي ولا كياخذ هادي وكيبغي يمشي يصايب بها املو ولا كيطحن بها اللوز، كيقول لك لا بغيت اللوز سميتو، يقول لك بغيت اللوز يولي زبده، راه غتخرج عليها. باش نكونوا فاهمين غادي تخرج عليها. خاصها تكون شي حاجة اللي بغيتي يخرج لك زبده، خاصك تكون شي حاجة اللي تيق فيها وعارفه بلي الموتور ديالها صحيح. وكيكون هادوك كلهم كيكونوا ال food processor هما اللي كيديروا داكشي. هادو لا، هادو تخليهم شي حال العصير، تخليهم العصير، تخليهم الصوبه، تخليهم المهم داكشي كله اللي كيدار بال blender راه تقدر دير بهم. غير هو كما قلت لكم المحافظه. هادشي اللي كاين. يمكن راه عطيتكم جميع المعلومات عليهم وشرحت لكم شنو كاين، يعني بلا ما ديو على les watts، بلا ما ديو على كل وحده واشنو كدير، زعما واش هادي الوحش ولا لا. لا، راه كلهم بحال بحال. الموتور ديال هادي راه مجهد مجهد. مجهد اكثر من هادي، ولكن راه عندهم نفس ال principe، نفس كلشي ونفس العمل اللي غيديروا اللي كاين في الدار، راه غديروا هادي وغديروا هادي، ما كاينش الفرق نهائيا، ما كاينش الفرق نهائيا. وهذه كما قلت لكم l'avantage اللي فيها، l'avantage هو ان هذه الزاج تقدر تطحن فيها حاجة سخونة وكيكون الزاج ديالها قاصح، كيكون الزاج ديالها قاصح، يعني تطحن فيها حاجة سخونة اللي بغيتي تطحنوا فيها غتطحنوا فيها. هذه كما قلت لكم هذه المجهده، هذه المجهده بنادم الا كان عارف بلي عنده شي حاجة قاصحة في الدار وبغى يطحنها هي ياخذ هذه. donc هادشي اللي كاين في الطحانات بجوج، واللي بغى شي حاجة ان شاء الله مرحبا به، حنا راه كاينين متواجدين في عين الشق في العمرية هذا مسجد القدس، وراه عندنا بزاف ديال les produits. عندنا كاين اللي كيبغي ياخذ طحانه وفيها طحانه ديال العطريه وفيها hachoir وفيها بزاف الحوايج، راه عندنا robot éco، robot éco راه كاين شو كيبقى ب 400 درهم. عندنا بزاف الحوايج، يعني كاين بزاف الحوايج، كاينين هادو ديال العطريه حتى هما راه دايرين فيهم واحد ال solde زوين كيبقاو غير ب 130 درهم، هادو راه ديال ال inox. كاين هاد المقله على جوج حتى هي راه كاينه، المقله على جوج ديال الكرانيت كتبقى فقط ب 4000 ريال. المهم راه كاين ما يدار، واللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجة يخليه لي في التعليق وراه غنجاوبو ان شاء الله. وما تنساوش تابوناو معنا في la page باش كل مرة يوصلكم جديد ومعلومات على ال électroménager. وبالنسبة للمحل ديالنا كما قلت لكم راه متواجد في عين الشق في العمرية حدا مسجد العمرية، تما كاين حنا في الزنقة 32. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا في الواتساب وراه نصيفطوا ليه localisation. النمرة هي 06 99 46 42 80، 06 99 46 42 80. راه عندنا les paninis، كاينين الريشوات، كاينين بزاف الحوايج، عندنا les friteuses، جميع الانواع les friteuses عندنا ديال 5 يطرو، ديال 6 يطرو، ديال 8 يطرو، يعني راه كاين بزاف الحوايج. عندنا هاد المقله العجيبة حتى هي راه كاينه. donc هادشي اللي كاين ومرحبا بكم.